السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحلقة خاصة مع ليلى عبد اللطيف عالمة الفلك اللبنانية تحدد بالاسم والموعد وتوقعات 2026 للدول العربية. في البداية ما ننساش نعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة. أحداث كثيرة تتوقعها عالمة الفلك اللبنانية ليلى عبد اللطيف على مستوى الساحات وعلى كل الأصعدة العربية وللعالم خلال المرحلة المقبلة والمتبقية من عام 2025 والعام الجديد 2026، وتوقعات وأحداث كثيرة تنتظرها الساحة العربية والأوروبية. جاءت أولى توقعات ليلى عبد اللطيف الجديدة للمرحلة المقبلة بأن أحد دول الخليج العربي ستكون على موعد مع حالة حزن مع بداية 26 وأحداث كثيرة. وعندما حاول المذيع أن يعرف من هو، ردت قائلة: أنا أعرفه جيدا ولكن لا يكون اسمه على الهواء، ولكن هي دولة صغيرة من إحدى دول الجنوب. وأيضا من ضمن توقعات عالمة الفلك اللبنانية ليلى عبد اللطيف قالت بأن أحد الرؤساء العرب سوف يخلع من منصبه خلال الفترة المقبلة وسيخضع للمحاكمة العاجلة، وسنراه خلف القضبان لا محالة، وذلك من وراء عمليات فساد تتوقعها ليلى عبد اللطيف بأن الانتخابات الأمريكية سوف تشهد عدة أحداث كارثية على الوضع الاقتصادي الأمريكي، وذلك بسبب حدث مؤسف سيكون محوره ترامب. وهذا ما يعني أن المرحلة المقبلة ستكون صعبة للغاية وقاسية على أمريكا، وستحصل حرب أهلية داخلية تصل تداعياتها إلى جميع الولايات الأمريكية وأيضا إلى بعض الدول العربية من جراء هذه الأحداث الكثيرة. تتوقع ليلى عبد اللطيف بأن الحروب والصراعات القادمة على العالم ستكون حروب سبرانية وحروب تقنية وليست حروب عسكرية أو قتالية. قالت ليلى عبد اللطيف: أرى من سيحكم وسيتحكم في العالم من خلال هذه الحرب في المرحلة المقبلة هي الصين. وقالت أيضا من ضمن توقعاتها بأن سوريا ستكون خلال المرحلة المقبلة أمام تطورات بارزة على الصعيد الاقتصادي، تبدأ بتخفيف القيود والعقوبات ومعها مساعدات عربية وأمريكية، والشراكات ستفتح أبوابها لاستثمارات عربية وغير عربية مع مساعدات إنسانية من أغلب الدول الفاعلة والتي تشمل كل القطاعات السورية وبدون استثناء لكل الشعب السوري خلال المرحلة المقبلة. أيضا ستحمل معها انسحاب كامل للقوات الأمريكية من سوريا. وقالت أيضا من توقعات إلى عبد اللطيف خلال المرحلة المقبلة: قد يشهد العالم خلال الفترة المقبلة رحيل شخصية إيرانية بارزة ومعروفة جدا، وسنرى الشارع الإيراني يمتلئ بالحشود في مسيرة وداعية حاشدة وراء نعش هذا الرجل الكبير. وربما سنرى إعلان حالة الحداد العام في إيران بسبب هذا الحدث. سنشهد في المراحل القادمة توتر إيراني إسرائيلي يظهر من جديد بقوة إلى الواجهة الإعلامية ويوتر الأجواء الدولية أيضا، ويوتر أيضا بالتالي يوتر الأجواء العربية ويثير القلق لفترة. سنسمع عن انسحاب إيراني أيضا وانسحاب إيراني مفاجئ من بعض المواقع العسكرية في سوريا، وذلك بقرار من القيادة الإيرانية. وقد يشكل هذا الانسحاب مفاجأة عسكرية لبعض الأطراف المسلحة في سوريا وتكون في حالة فوضى وارتباك خلال المرحلة المقبلة. سوف تتعرض إحدى ولايات أمريكا إلى زلزال مدمر وكبير وشديد الخطورة قد تتعدى قوته 7 ريختر. الحرب الباردة بين أمريكا وروسيا سوف تتخذ شكلا جديدا في الصراع على أرض بعض الدول العربية أو الأفريقية. وأرى روسيا تفاجئ أمريكا من خلال بعض الأحداث والتطورات العربية. وقالت أيضا ليلى عبد اللطيف: أرى الإدارة الأمريكية في حالة تأهب واستنفار عسكري كبير لمواجهة أسوأ الاحتمالات القادمة. أيضا ومع توقعات ليلى عبد اللطيف حيث قالت: نرى قوات عسكرية أمريكية في السودان وحالة استنفار للقوات السودانية وتستعد لمواجهة أي تطورات محتملة وقادمة.
أيضا قالت ليلى عبد اللطيف عالمة الفلك اللبنانية: الشارع الجزائري سوف يشهد أعمال فوضى عارمة مما يسبب حالات من الغضب والشغب، وذلك بسبب حدث مؤسف سوف تشهده الجزائر خلال المرحلة المقبلة. وبعض الدول العربية ستقوم بإجراء وساطات سرية. هذه الوساطات سوف تظهر إلى العلن وعلى الإعلام، وسنرى وفودا دبلوماسية من عدة دول عربية تزور سوريا بشكل عالمي، وذلك لإعادة العلاقات الودية إلى طبيعتها من أجل تثبيت السلام في سوريا وإعادة البناء والإعمار. وبعض هذه الدول التي ستشكل مفاجآت كبيرة للجميع: سنرى لبنان خلال المرحلة المقبلة ثورة بيضاء من التطورات والتغييرات المهمة. سنرى عودة أسماء بارزة إلى الشارع والواجهة الأمامية من جديد، مما يجعل الجمهور والشارع أيضا يستعيدان قوة الحضور السياسي والشعبي بشكل بارز وكبير، وسيكون له تأثير كبير على جميع القرارات الوطنية والاستحقاقات القادمة. سوف نسمع خلال المرحلة المقبلة عن موقف وقرار أمريكي مفاجئ وحاسم وغير مسبوق يجعل العدو الإسرائيلي يتراجع ويتوقف عن مواصلة العمليات العسكرية في لبنان وغزة وغيرها، وهنا سيكون الحدث. قالت ليلى عبد اللطيف من ضمن توقعاتها للفترة المقبلة بأن التطورات والتغييرات القادمة ستجعل إيران تقترب أكثر من أي وقت مضى إلى حسم أمرها مع العدو الإسرائيلي ووضع خطة كاملة الأركان لحق الرد على أي عمل عدواني خلال الفترة القادمة. قالت أيضا: أرى أن هناك تأهب واستنفار ورفع درجات الاستعداد القصوى للحفاظ على أمن وسلامة الملف النووي الإيراني الذي أراه خارج دائرة الحرب، وذلك بالرغم من كل التصعيد والتهديد الذي نراه اليوم. الدول العربية ستكون على أبواب بعض التغييرات الجذرية داخليا وخارجيا، وسنرى رؤساء بعض هذه الدول تقوم بزيارة إلى إيران خلال الفترة المقبلة، وستضع إيران أمام تحديات كبيرة ومهمة، وسوف تتحول الأضواء والأنظار ومعها الإعلام إلى الساحة الإيرانية بشكل لافت. أرى ليبيا خلال الفترة القادمة تدخل مرحلة بداية النهاية رغم الحرب الدائرة والقتال والنزاعات، وسوف يحقق الشعب والجيش الليبي تدريجيا الكثير من الإنجازات والانتصارات على الأرض. ومن مدينة بنغازي إلى العاصمة طرابلس ستكون التضحيات كبيرة والطريق صعبة، لكنها لن تكون طويلة، وسيكون الجيش والشعب الليبي مستعد لدفع أغلى ثمن من أجل عودة ليبيا إلى ربوع الأمن والسلام والحرية. أيضا قالت ليلى عبد اللطيف في توقعاتها أن إحدى الشخصيات الرئاسية أو القيادية البارزة ستقوم بزيارة رسمية لإحدى الدول في العالم، ولكن للأسف هذه الشخصية سينطبق عليها جملة خرج ولم يعد، لأنني فعليا أرى أن هذه الشخصية الرئاسية أو القيادية لن تعود إلى بلادها، وستبقى المفاجآت مفتوحة حتى يتم العثور على مكان هذه الشخصية. مطارات بعض الدول أيضا تكون، وخصوصا في الدول العربية وخصوصا الخليجية، أراها تتعرض لوقف الرحلات أو التعطيل بسبب حصول عاصفة من الثلوج، وأيضا تتوقف بسبب الفيضانات. خلال هذا الشتاء ستشهد العلاقات الكويتية السورية حركة دبلوماسية غير عادية مع حصول زيارات متبادلة بين الطرفين، ومن هنا سنرى دولة الكويت تقف إلى جانب سوريا ولبنان وتدعم سوريا ولبنان خلال الفترة القادمة، وتتخطى بهذا الدعم قانون قيصر في سوريا من خلال تقديم المساعدة لتحسين الاقتصاد السوري والمساهمة في إعادة بناء عملية السلام والأمان في سوريا. وتقول أيضا ليلى عبد اللطيف من ضمن توقعاتها للجمهورية الليبية خلال الفترة القادمة: ستكون حظوظ سيف الإسلام القذافي في قيادة ليبيا مرتفعة جدا خلال الفترة المقبلة، والانتخابات الرئاسية في ليبيا عند حصولها سوف تكون نتائج صادمة، لأن سيف الإسلام القذافي هو من سيقود ليبيا إلى بر الأمان في المرحلة المقبلة. وبعد مرحلة السلام والاستقرار الأمني في ليبيا سنشهد افتتاح أو إنشاء منتجعات سياسية كبيرة على السواحل البحر الليبي، وستكون مشاريع ضخمة سياحية تلفت أنظار العالم وتجلب معها السياحة بشكل لافت.
في النهاية أشكركم وتحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.